السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي يا حلوين يلي في بيوتكم منورين؟ صلوا على النبي يا حبايب قلبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعا يا حبايب قلبي المنظر الرائع اللي انتوا شايفينه ده في مدينة من المدن الجديدة في مصر. زي ما انتوا شايفين اللهم بارك، المناظر جميلة والعماير جميلة اللهم بارك. وكل منطقة ما شاء الله فيها زي ما انتوا هتشوفوا كده بسم الله ما شاء الله في الفيديو. مساجد جميلة وواسعة اللهم بارك وعماير جميلة جدا. يا حبايب قلبي. طيب يا ماما امان، ايه المنطقة اللي انت فيها والمكان الرائع الخرافي ده؟ خضرة وهواء جميل نقي جدا. فين؟ في مدينة العبور. حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده حبيت اشارككم في جولة جميلة ونتعرف على المدن الجديدة في جمهورية مصر العربية. حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين كده بصور لكم المنظر اللهم بارك، هدوء، مفيش كمامة، مفيش ورقة في الشارع. الفيديو ده بصوره لحبايب قلبي خارج مصر اللي هم عمرهم ما جم مصر عامة. بوريهم المدن الجديدة وحبايب قلبي اللي في القرى وفي صعيد مصر. شفتوا العماير تحفة فنية اللهم بارك. دي على فكرة عماير حوالي 4 أدوار أو 4 أدوار تقريبا أو 3 أدوار. بدعوا هنا حبايب قلبي الشباب اللي هم في المحافظات وداخلين على زيجات وكده زواج وكده. طبعا ده مبنى على فكرة إداري، مش عارفة مستشفى مدرسة، لسه تحت الإنشاء التشطيب. زي ما انتوا شايفين يا حبايب قلبي، نصيحة من ماما أمان، المكان ده ما شاء الله مقسم لأحياء. في الحي الرابع اللي هو حي الفلل، في الحي الأول، في الحي الثاني يعني وهكذا التاسع. وكل حي يعني ما شاء الله مرتبط بالأحياء اللي جنبه. والمدينة دي مدينة العبور يا حبايب قلبي. أنا ما كنتش أعرف، مش عارفة قلت لكم في أول فيديو ولا لأ، أنا كنت مفكرة إن هي تبع محافظة القاهرة. لا يا حبايب قلبي، هي مش تبع محافظة القاهرة، هي تبع محافظة القليوبية. طب هي بعيد عن القاهرة يا ماما أمان؟ لأ، أنا من بيتي في محافظة القاهرة في جسر السويس، قريبة منها جدا. بأي مواصلات ما شاء الله حوالي تلت ساعة. لكن الناس بقى اللي هي مقيمة في القاهرة اللهم في المدينة، في مدينة العبور، ابني بيقول لي صديقه ما شاء الله في حي اللي هو الرابع في حي الفلل. في بعض الأحيان بياخد ابني وكده زيارة يقضي يوم جميل مع بعض. يقول لي يا ماما اللهم بارك، عشان هو من المدينة فعارف مداخل الأماكن الطرق المختصرة. بيقول لي حوالي 10 دقايق ربع ساعة بيكون في الفيلا عندهم. بيمشي تقريبا من شارع اسمه 10 أو 9 حاجة زي كده، بيوصلوا لمكانه على طول. وزي ما انتوا شايفين يا حبايب قلبي أجواء هادية جدا. الناس بقى اللي بتحب تقعد في أماكن شاعرية كده، الناس اللي هي بتحب نفسيتها مثلا قاعدة في القاهرة. طبعا القاهرة والجيزة وكل المحافظات بتمتاز إن كل البيوت، شفتوا ما شاء الله البيوت العماير مش لازقة حواليها جنينة. طبعا الناس حبايب قلبي اللي بتبقى في الأماكن المزدحمة وبتبقى نفسيتها تعبانة، يعني أدعوكم ما شاء الله ممكن لو شقتك تمليك مثلا بتبيعيها ومتاح بتشوفي شقة هناك، بتقضي الأيام الجميلة بتاعتك في هدوء أعصاب بدل العماير اللي 12 و13 دول. ما فيش الكلام ده في مدينة العبور يا حبايب قلبي. الكلام ده دي بقى منطقة ايه اللي احنا داخلين عليها دي منطقة تجارية كلها محلات. أغلب حبايبنا سكان العبور بينزلوا في الحي ده بيشتروا المشتريات بتاعتهم. وحبايبنا السوريين ما شاء الله منتشرة المحلات بتاعتهم، المأكولات السورية الجميلة والحلوى السورية والمخبوزات السورية اللهم بارك. وزي ما انتوا شايفين اللهم بارك المكان ده يا حبايب قلبي بردك بدي فكرة بردك لولادنا وشبابنا. العماير مثلا لو عمارة
العمارة ما بتزيدش عن 4-5 أدوار، ما فيش الكلام بقى ال 12 وال 13 والكلام ده زي ما انتوا شايفين في الفيديو. ما شاء الله ده شادر، ده شادر حلويات اللي هو منور، ده حلويات مولد النبي، كنت مصوره لكم قبل مولد النبي. طبعا ده بيبقى زي خيمة كده بيبيعوا فيها الحلوى المولد. طبعا حلوى المولد ده بالنسبة لنا احنا المصريين ما فيش الكلام ده، وده بدعة. اتولدنا لقينا بقى اهالينا واجدادنا على هذا الموضوع، لكن انا ما بحبش اشتري حلوى المولد الا بعدها مثلا بكذا يوم، عشان هي بدعة بقى اتوجدنا لقينا كده. زي مثلا شم النسيم والحاجات دي. طبعا اللي فات ده كان مدرسة. نرجع لمرجوعنا يا حبايب قلبي الشباب. في طبعا في المدينة إسكان اجتماعي بتقدموا عليه تبع الدولة، بيبقى للشباب حسب دخله أو حسب مثلا مادياته، بيدفع مثلا جزء بسيط في البدايات، وبعد كده بتقسم أقساط على هذا على كذا سنة. بسم الله ما شاء الله، طبعا أحسن من الإيجار الجديد وتدفع لك 4-5 آلاف شهريا. لا طب وليه؟ طب ما أنت تاخد شقة تدفع لك مثلا مبلغ ما على ما تيسر معاك، وبعد كده بتقسط زي ما أنتوا شايفين. بصوا الشوارع ما شاء الله جميلة جدا. شفتوا العماير؟ أنا بقول لكم ما فيش عماير عالية عن كده، هي 4-5 أدوار كتير قوي قوي في المدينة. والعماير لازم كل العماير اللي في العبور ما تبقاش متلاصقة لبعضها. حوالي مثلا لو العمارة مثلا 1000 متر بيبنوا على 500 متر، وال500 التانية بتبقى لازم جنينة حوالين البيت، البيوت هناك وكده. وزي ما انتوا شايفين ما شاء الله. طبعا احنا كده خارجين بقى من المدينة في طريقنا اللي قربنا كده داخلين على كنت هنا ما شاء الله الشارع ده بسم الله ما شاء الله. الطريق ده داخلين بقى على هنخرج من المدينة، هنروح بقى بسم الله ما شاء الله على في أول المدينة كده كارفور، و ندخل بقى على مدينتنا القاهرة. لكن هنا ما شاء الله بصوا تقريبا هيجي بعد كده تقريبا إشارة. شفتوا الإضاءة والكشافات؟ أنا كنت أتمنى إن أنا أصور لكم بالنهار، إن شاء الله في مرة أكون رايحة مثلا بالنهار ويكون عندي متسع من الوقت، إن شاء الله أصور لكم الأماكن الضلمة اللي انتوا شايفينها دي كلها خضرة جميلة جدا جدا، وهوا نقي جدا جدا. الصراحة أنا وأنا راكبة السيارة كده كنت مستمتعة. بصوا المنظر، لوحة يعني إلهية فنية جميلة جدا. اللهم بارك اللهم بارك. شفتوا الخضرة؟ يعني حبايب قلبي الناس بقى اللي هي بتحب الهوا الطلق. طبعا الأماكن دي للشباب جميلة اللي هم لسه في بداياتهم، غير بقى ماما أمان اللي خلاص بقى ربت ولادها وولادها كبروا. أتمنى والله إن ولادي وولادكم يعيشوا في الأماكن الجميلة دي، وربنا يصلح حال ولادكم وولادي يا رب، ويزوج كل البنات والولاد، ويرزق كل مشتاق، ويرزقكم يا رب من وسع يا رب يا حبايب قلبي في جميع أنحاء العالم، ويصلح شأنكم وييسر أمركم وأمرنا يا رب. اللهم آمين يا رب يا رب. وارزقهم وتجعل أيام ولادنا أحسن من أيامنا، ويجعل لهم البركة، ويكفيهم شر المستخبي، ويكفيهم شر الأمراض، ويشفي كل مريض يا رب. اللهم آمين. ويصلح حال البلاد والعباد يا رب، ويرفع مقته وغضبه عنا يا رب، ويرفع عنه البلاء والغلاء وفواجع الأقدار. اللهم آمين. ويسر أمورنا وأموركم يا حبايب قلب. إن شاء الله بقى الفيديو كده خلصنا.